شوفوا، خرجنا باش نشريو زعما صوالح باش نصوروا. الساعة كسرنا ال parapluie ولا معوق، رانا تحت الشمس ولا تحت الشتاء. مازال تلفت ليه. هذه مظلة ولا مطارية؟ واش يسموها؟ parapluie. هاي خلاص، في الصيف مظلة، في الشتاء parapluie. ويلي، دوشنا دوشنا دوشنا. صحتك الدوش، صحتي الدوش. شوفوا النواظر، هذه المعاناة ما يعرفوها غير صحاب النواظر. rétroviseur كي يدير له هكا تمسحوه، ثاني ال pare-brise تمسحوها. بصح هكا في الطريق غبينه. واش نقول لكم، اللي يمشي في الطريق ولا يا حليل. عندك حبه قارص وعندك حبه تشينه، ارواحي نديرو واحد الوصفة بزاف هايلة لوليداتك باش تحطي لهم معاها القهوة بالحليب الصباح ولا العشيه، زبدة والخبز وانتيا فريتيها مع ولادك. يلا نحضروها مع بعض. شوفوا هنايا عندي زوج حبات تاع حبه تشينه وحبه قارص، ماشي زوج حبات، تحبوا ديروا زوج حبات تقدروا. هنا في حبه قارص وحبه تشينه رايحين نحكموهم هكذايا، نقطعوهم على 4. انا هذه كل عام نديرها شحال من خطره، يعني كل ما يخلصوا ونمد منها les amis، la famille، كل ما يخلصوا. الغفلة des fois نديرو هاد المعجون. ايوا شتي في الغفلة ميمي شحال هايل، ونعمروا به ميمي. واش نديروا به كامل؟ حلويات. نديرو به هذاك السكر رشراش، نديرو به des fois sablé، نديرو به بزاف صوالح، même مع البغيوش يجي بنين كي تاكلو بغيوش به. ايوا الخبز، اي حاجة. هنا عندي القارص والتشينه، نروح نرحيهم حتى يوليو لي purée، نرحيوهم هكذا مليح مليح. اللي ما عندكش moulinette، ما عندكش بغا، ما عندك والو، جمديهم وسكرفجيهم. هذه هي الطريقة التقليدية القديمة. هنا نحطو نص لتر تاع الماء، معاها كيلو تاع السكر، كيلو كامل تاع السكر. هذه كما قلت لكم تشد لكم بزاف مده طويلة. نعطر هنايا بربع مغارف تاع المازهر، تعرفوا بلي تشينا والقارص فيهم الزهر. ونحطوا هادو اللي رحتهم لنا ميمي. شوفوا كيفاش خرجت، تخرج لكم la purée هذه تاع التشينا. هبط la purée تاع التشينا والقارص وندوهم فوق النار هكذايا باش يطيبوا لنا، ونقعدوا نعسوا فيهم حتى يغلي ويعقد مليح. نخلطوا شوية هكذايا ونخليوه يطيب. كي يدير الرغوه نصفيو له الرغوه، راح تولي واحد الريحة بنينه وطيبة في الدار. ريحه الدار تاعكم راح تتبدل، تولي ريحه التشينه والقارص. نصفيو هكذايا كيما راكم تشوفوا، نبدو كامل هذا الرغوه ونخلط، والرغوه تطلع وانا نحي حتى طيب المعجون تاعي. الله الله عليك، شوفوا ما شاء الله بدا يبان. وكي تشوفوها عقد ولا هكذا طفيو عليه غير هكذا باش تشوفوا ولا brillant، لونه تبدل، خلاص هذيك الرغوه يولي هكذا transparent. هذاك الوقت خلاص طفيو عليه، تسمعوا الصوت يولي ثقيل. وشوفوا كيفاش تولي الفقاعه تاعو تولي ثقيلة. انا راني خارجه نقضي على هذه، راني لابسه ال manteau. المعجون وجد تاع التشينه والقارص اللي موالفه من صغري نديروه. شوفوا لي هنايا مع الزبدة، شوفوا لي une boule de beurre نزيدوا لها هكذايا. شوفوا كيفاش يجي gélifié، يعني تجي شغل جيلاتين. شوفوا la gélatine، شوفوا اللي في التشينه وفي القارص كمية ما شاء الله. شوفوا كيفاش ولا on dirait معجون تاع الطرف، وهو معجون تاع التشينه والقارص. نقول لكم جربوا الوصفة تاعنا اليوم وادعوا لي. دمتم سلام. قولوا لي كي تشوفوا الزبدة البيض والسكر ولا البيض والزيت والسكر، واش من حلوة تجي في بالكم؟ انا راح ندير هذه الحلوة بهذه المكونات القليلة: زوج بيضات، البيض والسكر، كيله بيض اللي هي زوج بيضات وكيله تاع السكر. نخلطهم مليح مليح هكذا. نزيدو كاس زيت. ونخلط مليح مليح هكذايا كيما راكم تشوفوا. نزيدو عليه la vanille ونزيدو نعطروه هكذا كيما راكم تشوفوا بالقارص ونخلط. فرينه، خميره الخبز، la levure، نحطوهم هكذايا ونبدا نزيد في الفارينه بالعقل بالعقل حتى تولي لي عجينه. شوفوا لي هكذا، نخلطوا الاولى هكذا. نزيد كمية من الفارينه، شوفوا لي العجينة يلزم تجي تتلاصق، ما تجيش يابسة، باش كي ديروها تجيكم الطرونيه تاعكم ولا حلوة الطابع تجيكم مفخفخه. هذا وراني قلت لكم واش هذه. يلا على بالي بلي عرفتوها الشاطرات. نحطو هكذايا في البلاطو تاعنا. العجينة تجي بزاف طرية. الناس اللي ما يحبوش ريحه البيض، راني هنا درت la vanille باش نقتلها شوية، باش تروح لي شوية ريحه البيض. ونبدا ندهن هكذايا بالصفار فوق حلوة الطابع. الله الله، واش نقول لكم جربوا الفكرة هذه تاعي، فكرتكم فيها. على بالي بلي كامل ديروا حلوة الطابع وكامل تحبوا حلوة الطابع. اليوم حبيت نفكركم في حلوة الطابع. هذه وحده من الحلويات اللي نديروهم لولادنا لقهوه العصر. L'acide citrique هي مادة حافظه. اول حاجة نديروها في الحلويات ولا نديروها في la confiserie. كاين بزاف سيدات اللي سقسوني على l'acide citrique اذا مضرة. نقول لكم l'acide citrique هي مادة غذائية، حمض الليمون، ماهيش مضرة، وانما لازم نستعملوها بطريقة عقلانية. المشكل ماشي في ال produit، المشكل في الطريقة تاع الاستخدام تاعو. البركوكس اليوم راح نديرو اول حاجة نحط هنايا البصل هو الاول يتقلى. اليوم البركوكس راح يكون بالقديد. شمخت القديد بالصباح ومن بعد راني نطيب فيه الثوم، ما يتقلاش مع الاول باش ما ينحرقش. هنايا نقليو البصل حتى يذبل، ندير الملح هنا، ما نكثروش الملح، ندير خليع فيه الملح. راح نطيب بالخليع اليوم. الخليع هنا راه قريب طايب. شوفوا هنايا الخليع تعرفوا كي يتكبس بالملح شغل طايب، الملح ما نكثروش. هنا عندي الفول. شوفوا هذه هي الوصفة تاع الشتاء، تندار بهذه الطريقة، فيها الفول اليابس، البصل، فيها كل حاجة يابسة. حتى الطوماطيش كانوا يستعملوها يابسة زمان، ما كانوش يديروا مثلا كي نديروا الفول اليابس نديروا الحميصه، نديروا كل حاجة يابسة. الحميصه نزيدو هنايا كاس تاع الحميصه. هنايا نحطوا الثوم في هذه المرحلة. البصل راه بدا يذبل، شوف البصل راه بدا يذبل هنايا غير بالعقل بالعقل، والريحه بدات تطلع تاع الخليع. واش نقول لكم، شوفوا هنا عندي هذه طوماطيش séchée اللي كنت درتها معاكم بكري، كانوا يدرسوها هذه la tomate séchée، كانت تندرس بكري. انايا اليوم درتها لكم هكذا باش تعطيني غير البنه تاع الزمان. هذه هي كانوا بكري يدرسوها باش يديروها، انا درتها غير على الجال البنه. راح ندير la tomate conserve ونغلق ونخليهم يطيبوا. هنايا نزيدو مغرفه تاع طوماطيش conserve ونخلط هكذا كيما راكم تشوفوا. هنايا نديرو الملح العكري والطوماطيش العكري. ميمي راهي تحوس لي على العكري لا مازال ولا خلاص. ونقعدو نقليو بالعقل بالعقل. الفول هذا شمختو ليلة من قبل ولا 4-5 سوايع من قبل. هذا الفلفل اللي كنت طيبته معاكم راكم تعرفوه وكامل درتوه. ونقعدو نخليه حتى يذبل لي البصل. شوفوا انا البصل هذا يذبل هكذا برك، ومن بعد راح يزيد يكمل طيابو في المرقه تاع البركوكس. نمرقوها بالماء سخون يغلي هكذا ونخليه يطيب. وماذا بكم شوفوا التمريقه، نحب انا نمرق une fois pour toutes. شوفوا هنا عندي فلفل الكحل، نديرو كمية صغيرة ماشي بزاف، والنعناع اليابس هنا كلش كانوا يديروه يابس بكري. نغلقو ونخليوهم يطيبوا. هنا عندي هاد الطوماطيش غليتها في الماء، رحيتها ونزيدها هنايا. كيما راكم تشوفوا راهي طاب لي هنايا المريقه تاعي طابت. الله الله. هنا البركوكس اللي فورناه نحطوه هكذايا، نفرغوه ونزيدو المرقه هنايا، على خاطر هنا علاش درت هكذا باش نعرف المرقه اللي راح نديرها. نخلط هكذايا. شوفوا هدايا درتو رقيق، هدايا البركوكس، كاين اللي يحبو خشين، كاين اللي يحبو رقيق، كاين اللي متوسط. هنا هذا هو، نزيدو له المرقه ونخليه يطيب. هنا راهو مفور كيما راكم تشوفوا، هنا راني مفوراتو، يعني هنايا فورتو وشمختو شوية بالماء، نخليوه يطيب شوية ونقدموه. راهو يجي واحد البنه، واش نقول لكم، نزيدو هنا غير النعناع اليابس، خاطر في هذه الوصفة نديرو كل حاجة يابسة. في الشتاء العوله اللي تندار في الصيف هنا يديروها كلش باليابس. هنا هذا البركوكس فيه لحم يابس، فيه الطوماطيش يابسة، الفول اليابس، الحميصه، وعندنا حتى النعناع نديروه يابس. البركوكس في هذا الشتاء هذا ما يوالم بالفول اليابس، وكل حاجة نستعملوها يابسة في فصل الشتاء. هذا هو، شوفوا لي شحال خرج هايل هاد البركوكس مع هاد البرودة. هذا واش يوالم، شريبه الله الله، سخونة وبنينه مع الخليع وكل حاجة traditionnelle بنينه نتاعنا. وانا من الناس اللي نحب البركوكس بالخبز، قولوا لي نتوما تحبوه بالخبز ولا لا؟ لا، شوفوا لي كيفاش جا بركوكس، راهو حامي يرقص كما يقولوا الوهارنا. تقولوا لي نتوما تسميوه العيش البركوكس المردود ولا واش تقولوا له؟ حنا نقولوا له المردود، تعيطوا له البركوكس. بسم الله بسم الله. ارواحوا تشوفوا واش شريت اليوم. ماشي ماكله ماشي ماعن، بصح حاجة انا تفكرني في صغري وفي اليامات الهايلين في الشتاء والبرد. شوفوا معايا واش هي. شكون اللي ما لبستش الصوف بكري؟ شريت الصوف، شريت هادوما، راكم فهمتوا. انا نعشق حاجة واسمها le tricotage. على بالكم كنت بزاف ندير بكري، نخدم حوايج، نخدم les châles، نخدم بزاف حوايج ليا انا يعجبوني بزاف. شوفوا لي الصوف، شريت الوان، شريت الحمراء وشريت هادوما. فهمتوا واش راح ندير؟ tricotage. شوفوا لي انا انسانه نعشق بزاف نخدم بيدي ونحب بزاف tricotage. علاش؟ حاجة تخلي التركيز. على بالكم يا نسا، كانت نسا بكري اللي طبيبه تخدم، واللي la sage-femme تخدم، اللي تخدم الكروشي تخدم، واللي تخدم les aiguilles تخدم. ماشي معناتها الحوايج ما يتباعوش، لا لا، حاجة كي نخدموها بيدنا تجي فيها واحد البنه ونحطوا فيها تركيزنا وتخلي عندنا التركيز وطولة البال ونرتاحوا. يعني واحد كي يخدم حاجة كيما هذه يرتاح بزاف. راح نخدم انا هذا الصوف ونقول لكم من بعد. شوفوا معايا story الجاي. خلاص بديت نخدم. شوفوا علاش الناس تاع بكري كانوا مركزين وكانوا تقال وكانوا، شوفوا الانسان كي يركز في حاجة كيما هذه حاجة بزاف top. انا راح نخدم تريكو ونشوف شحال يدي لي من يوم بعد ما وريت لكم واش شريت هذا واش رايحة نخدم به. Le retour, 750 $. Et pour le vol aller, j'ai dû payer environ 500 $. Bref, ça fait un peu plus de Nous allons verser un petit coup pour vérifier. او قريب يخلص هذا، بصح مازال مطول. نعرف وين نلبسو. مبقالوش بزاف. شوفي هدايا. ماما، وشنو هذا؟ هدايا رايحة نديرو، كنت رايحة نديرو انايا pull، ومن بعد انتي قلتي لي لا لا ماما، ديري لي veste. درك نكمل les manches ومن بعد نخدم الصدر، نخدم جهة وحده وجهه وحده والظهر كامل. وهنايا راني نكمل في اليدين. انا عندي خدمتي. نهار تعولوا ديروا المعارك ولا المحاجب، خيروا نوعية الدقيق. اذا كان عندك دقيق ماشي شباب ما تعوليش ديري المعارك. هكذا ريحوا العجينة وهي هكذا كامله، وريحوها وهي هكذايا مقرصه هكذا، باش تعطيكم السهولة باش تتفتح بالخف وتجيكم معارك. واش نحكي لكم، يجيكم هايل، ولا محاجب تاني يجيكم هايل. هذا كان راجع بنوعيه الدقيق.